انا هجرب اعمل بيزنس كده اونلاين على انستجرام، واشوف الصفحه دي هعملها ازاي، وهجيب منتج منين، وابيعه ازاي، وطبعا بقى يعني كل الكلام ده، وهعمل البيزنس ده بتاعي لمده 30 يوم، واشوف بقى في الاخر انا هعمل مشاهدات وربح قد ايه بعد الفتره دي، وايه المبلغ اللي انا هصرفه، او كام المبلغ اللي انا هصرفه. لان صراحه انا شفت ناس كتير جدا بتعمل فلوس بارقام غريبه، يعني زي الشاب ده اللي اسمه مايك، وده حرفيا قدر يعمل 52,000 دولار من بيع اللعبه دي على التيك توك عن طريق كده مجال اسمه دروب شيبنج. وده يعني ببساطه كده التسويق بالعموله، يعني مثلا بجيب المنتج من علي اكسبريس وابيعه على الموقع بتاعي بسعر اغلى شويه. وانا الصراحه كان لازم افهم المجال ده، فدخلت على اليوتيوب واتفرجت على كورسات لمده 7 ايام، واخيرا فهمت الطريقه. وهو اولا يعني كان لازم اختار المنتج اللي انا هبيعه، فدخلت على التيك توك وعملت ايميل جديد، وبحثت بقى كده على هاشتاجات زي مثلا هاشتاج تيك توك ميد مي بايت، او هاشتاج ماي وايفز بوي فريند، وهكذا يعني. واتفرجت على كل الفيديوهات دي وتفاعلت معاها باني اعمل لايك وكومنت وشير. والصراحه يعني انا قعدت طول اليوم بعمل كده، والسبب ده عشان يجي لي فيديوهات شبهها في الصفحه الرئيسيه. وبعدها بقى فضلت اقلب في الفيديوهات دي لحد ما لقيت المنتج ده. فاللي في علمك ان المنتج ده انا قعدت 24 ساعه عشان الاقيه. ففي الاخر يعني المنتج ده عباره عن قلم عادي ولكن فيه كشاف وسبينر، فهو الصراحه كان جامد يعني. فانا قررت اختار المنتج ده، والسبب هو عشان اولا ما شفتوش قبل كده، وساعتها كان 3 او 4 حسابات بس اللي بتبيعه، وتاني حاجه ان منتجات الالعاب بتعمل نتائج كويسه جدا اونلاين. بعدها بقى قررت الصراحه ان ابدا اصور المنتج، بس الصراحه يعني مش معايا فلوس عشان اشتريه. فانا بقى قررت ان انا احمل الفيديوهات دي من التيك توك. انا عارف ان الموضوع هيكون غريب شويه، ولكن الخطه كانت كالاتي: ان انا انسخ من المنافسين. وانا لقيت الحساب ده اللي اسمه سبين كلوبين، ده فيديوهاته عملت مشاهدات كويسه جدا زي الفيديو ده اللي جاب 2.5 مليون مشاهده، والفيديو ده وصل لمليون و100 الف لايك. فكان لازم ادرس ازاي هو قدر يعمل حاجه زي دي. وفي الاخر اللي كان بيعمله كانت حاجه بسيطه جدا، انه كان بيظهر المنتج في الفيديو وبعدها بيحط كده كلام يخلي الناس تتفاعل معاه. فانا بقى قررت صراحه ان انا اعمل نفس النظام، فدخلت على حسابات قديمه وخدت منهم كل الفيديوهات بتاعتي عشان اعدل عليها شويه يعني، وحاولت اخليه بنفس الطريقه من برنامج كاب كات. فانا حذفت الاجزاء اللي هي ملهاش لازمه، وبدات انزل اول فيديو على الانستجرام. ولكن بقى كان في مشكله كده بسيطه، وهي اني عاوز اخلي كل الفيديوهات دي توصل للاجانب، ما توصلش للشرق الاوسط خالص يعني، لان انا كان هدفي في البدايه ان انا اعمل بزنس اجنبي مش عربي، وان انا ابيع المنتج بالدولار. ففي الاخر يعني من الاخر ان استهداف الاجانب كان اهم حاجه بالنسبه لي. فانا بحثت على اليوتيوب لمده 24 ساعه وعرفت اخيرا الطريقه، وهي كانت كالاتي: انا اولا شلت الخط بتاعي من الموبايل، وعملت لغه الجهاز انجليزي، وقفلت الجي بي اس نهائيا، وده كله عشان الانستجرام ما يعرفنيش ولا حتى يعرف المكان الجغرافي بتاعي. وبعدها بدات اعمل ايميل جديد من غير رقم موبايل. وكان اهم حاجه بقى ساعتها اللي انا المفروض اعملها، وهي اني اشغل في بي ان عشان الفيديوهات توصل للاجانب. فدخلت حملت تطبيق باندا من جوجل بلاي، وبعدها شغلته وفتحت الانستجرام، والحمد لله على السلامه بعد ده كله يعني. واخيرا بقى نزلت اول فيديو ليا، وبعد يوم الفيديو جاب 233 مشاهده ولايكين. هي بدايه مبشره نوعا ما. انا الصراحه حاولت ما احطش فيديوهات جامده قوي في البدايه، لان خوارزميات الانستجرام بتبدا تطلع الفيديوهات واحده واحده، مش زي مثلا اليوتيوب اللي هو ممكن اول فيديو يوصل لمليون مشاهده كده ولا حاجه، وبعد 4 فيديوهات الفيديو وصل ل 1500 مشاهده. فانا الصراحه حسيت ان الفيديوهات دي هتبدا تعمل مشاهدات، فانا بقى قررت اعمل متجر اونلاين على شوبيفاي بسرعه. وكان اول 3 شهور ساعتها 3 دولار يعني 150 جنيه، وعملت المتجر ده في ساعتين حرفيا. وعشان بقى اقدر اربط المنتج بالموقع بتاعي، دخلت على علي اكسبريس واخترت احسن سعر واحسن توصيل، وربطته بالموقع بتاعي. وفي الاخر يعني انا خليت السعر كده مثلا في حدود 7 دولار حاجه زي كده. وكان في حاجه اخيره بقى، وهي اني عاوز اشتري اسم مميز للموقع عشان في الاخر بقى يبان احترافي يعني مش موقع نصاب. فدخلت الصراحه اشتريته من موقع جودادي 1 دولار بس، وخليت الاسم بتاعي الفا جوبن دوت ستور، وحطيت الموقع بتاعي على الانستجرام. وهنا بقى بدات انزل كل يوم فيديو. الفيديوهات بقى ساعتها بدات تجيب 2000 مشاهده 3000 مشاهده، وبعد 14 فيديو بالظبط اخيرا في فيديو وصل ل 30000 مشاهده وجاب 1400 لايك. ناس كتير بدات تخش على الموقع بتاعي، وكذا واحد بدا يحط بياناته عشان يشتري. انا بقى قلت اخيرا الفلوس هتلعب معانا وهشتغل بالعمله الصعبه. وقلت بقى انا هشتري ايه بالفلوس دي قبل اصلا ما حد يشتري مني يعني. وبعد 4 ساعات والناس على الموقع مفيش حد اشترى وطلعوا من الموقع في الاخر. انا بص كان هيحصل لي حاجه، ولكن انا قررت اخش الموقع اشوف هل فعلا في مشكله عندي ولا لا، ولكن كل حاجه كانت تمام. فقلت استمر وباذن الله انا اقدر ابيع اول منتج ليا. وبعد 7 ايام من التنزيل المستمر فيديو كمان جاب 36000 مشاهده. انا الصراحه ما كنتش مصدق، فدخلت على الموقع عشان اشوف الناس دي، وفعلا كان في ناس كتير بتبص على المنتج، وناس بدات تخش تحط بياناتها عشان تشتري. وبعد ساعه تقريبا ما حدش اشترى برضه. يا جدعان مش هينفع كده يا جدعان. انا قلت بقى بصوا، انا قلت كده حاجه يعني، قلت في مشكله اكيد عندي في الموقع. لما دخلت حاولت اعرفها
اعرفها واخيرا عرفتها يعني، وهي وسيله الدفع اللي كنت عاملها عن طريق باي بال، ولكن اغلب الناس للاسف ما بتشتريش بالوسيله دي، لا وكان لازم احط طريقه دفع زي فيزا واي باي وجوجل باي. انا صراحه قعدت يوم كامل ببحث عن الطريقه، وهي ان كان لازم اعمل ايميل على موقع سترايك، لان هو اللي بيفتح كل الوسائل دي، وان انا اربطه على الموقع على المتجر بتاعي، ولكن كان لازم حد من بره مصر هو اللي يفعل الايميل، وان اعمل شركه مسجله واكتر من حاجه كده. فانا الصراحه اكتئبت وقلت ان الموضوع مش هيكمل معايا نهائيا، قلت افضل مستمر في التنزيل، وفعلا في كذا فيديو وصل ل 8000 وفيديو تاني وصل ل 15000 وكذا فيديو تاني بقى وصل ل 5 و3 وكده يعني. وحاولت اعمل عروض للي هيشتري عن طريق باي بال، ولكن بدون فايده. وبعد 30 يوم من التنزيل المستمر انا الحمد لله قدرت اعمل 142000 مشاهده. الموقع دخل عليه اكتر من 600 شخص. انا طبعا اكيد زعلت بعد التعب ده كله، ولكن صراحه انا في نفس الوقت فرحت، لان الحمد لله بدات في المجال ده وقدرت اعمل بيزنس اونلاين واطبق كل الخطوات اللي انا اتعلمتها، وفي الاخر قدرت اوصل يعني لمشاهدات كويسه جدا من غير اعلانات. يعني 142000 مشاهده دول حاجه كويسه جدا يعني. وباذن الله انا هرجع للمجال ده تاني بعد ما اتعلم كل حاجه عن المشاكل اللي واجهتني. فشكرا للناس اللي كملت الفيديو. كلمه السر في الفيديو ده هي دروب شيبينج. وسلام.